السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا مرحبا بكم بقناة أمرس تكنولوجي. أتمنى من الله تعالى تكونوا بخير وصحة وعافية أنتم وأهلكم وأحبابكم أنتم بتشاهدوا الفيديو، وأتمنى من الله تعالى الله يتقبل منا الصيام والقيام بشهر رمضان الفضيل. واعذروني إن شاء الله ما قدرت أقدم أنا خلال شهر رمضان أي شيء. تفرغنا إن شاء الله للشهر الفضيل، الله يتقبل منا وإياكم يا رب ومن جميع المسلمين. وكمان بقي للعيد الفطر السعيد يومين كمان، كل عام وانتم بخير بمناسبة قدوم العيد الفطر السعيد إن شاء الله على الأمة الإسلامية جميع. اليوم إن شاء الله في شغلة حلوة حبيت أشارككم فيها. المعلومة هي عبارة عن ماكينة سيبريسو، ماكينة قهوة، محضرة قهوة. أنا لاحظت إنه هي ذات جودة عالية وكويسة. الماكينة هي هاي الماكينة اسمها هي كالفالون. طبعا الماكينة هي من الستال ستيل، وفيها كمان مطحنة بن مثل ما نحن هون منا شايفين. فيها ميزات حلوة وذات جودة عالية كتير كتير. نحن رح نفتح الصندوق ونتعرف عليها ونشوف الأداء تبعها ونشوف إنه هي بتستاهل الشراء ولا لا. هي متوفرة بسوق أمازون وبكوسكو مول هون بأمريكا. فأنا لاحظت إنه الكوسكو مول نزل عليها عرض كتير كبير، اقل من الامازون ب $200. يعني هي كان حقها بالامازون حوالي 500 وشوي، فهي سعرها $300 تقريبا بالكوسكو مول. عرض استثنائي كان، فحبيت انا اجربها ونشوفها وناخذ رايكم ان شاء الله انه هي بتستاهل الشراء ولا لا. تفضلوا شوفوا معنا الفيديو الممتع ان شاء الله. اذا كنتوا بتشاهدوا هي القناه انتم لاول مره، بتمنى منكم دعم القناه بلايك وشير وسبسكرايب مشان دائما يصلكم ما هو جديد. تفضلوا شوفوا معنا الفيديو الممتع. اهلا وسهلا. هلا نحن حاليا الماكينه هي من برا، هي الفيوتشر تبعيتها. الميزات الموجوده فيها طبعا بيجي معها كمان كاسه ستال ستيل مشان الحليب، اذا حبينا نحن كمان نسخن الحليب عليها ونضيفه للقهوه الاسبريسو اللي بتعطينا اياها. كمان نحن بنلاحظ انه مع الماكينه بيجي الجرانتر اللي هي مطحنه البن، اللي هي بتطحن البن. فهي بتفيدنا نحن مشان ناخذ القهوه دائما تكون طازجه، ونساوي القهوة الاسبريسو تبعتنا طازجة دائما بتكون. وبالإضافة كمان بإمكاننا نستفيد منها إنه نطحن عليها قهوتنا العادية. إذا ضفنا نحن هال وطحنا الهال مع قهوة واخترنا درجة النعومة للصفر، فممكن يعطينا القهوة العادية التركية نطحنها نستفيد منها بهالشغلة. هي يعني فائدة تانية، فائدة أخرى. وهلا نحن حاليا فتحنا الماكينة وطلعناها. كان في قطع كتير وصلناها، قمنا بتوصيلها كلها. اختصرنا عليكم شوي عملية فتح الصندوق. بنشوف نحن انه جاي معه مثل كاسة ستال ستيل هون، واجا معه بدل عبوتين بس مشان البن الاسبريسو، واجا معه كمان عبوتين تانيات ممكن نساوي من خلالهم قهوة الماكينة الاسبريسو، بس مثل قهوة أمريكية. يعني نفس القهوة اللي بتطلع هون اللي رغوة اسبريسو إيطالي، هون بتطلع بهي بتطلع قهوة مثل الاسبريسو قريبة شوي بس بدون رغوة، يعني قريبة من الأمريكية كتير. يعني هي ميزة حاطينها فيها كمان حلوة بالماكينة. وهي الجرانتر هون ركبناها نحن هون المطحنة. وماكينة نحن مثل ما لنا شايفين نحن من الستال ستيل. ستال ستيل النقي جدا رائع. لاحظته أنا كمان مثلا مثل هي الهاندل اللي نحط فيها العبوات واللي نسيب فيه القهوة، إنه هي وزنها تقيل ورائع جدا، وما بتحس أبدا إنه هي من نوع خفيف أو ما إلى ذلك، مثل ما بنشوفها بالماكينات الثانية اللي أنا استخدمتهم قبل هلا. بنشوف هون بنلاحظ نحن إنه هون في عنا الون شوت وفي عنا تو شوت مشان إذا كان إحنا نحط كاستين، وفي عنا المنويل إنه بتضل بتنزل لحتى أنت ما تقلت توقف. ميزة طبعا حلوة كتير ومرتبة. هي هون تعطينا هات ووتر، وهون لما بتكون صارت ريدي هون ستيم. هلا نشغل الماكينة. هيك شغلنا الماكينة. هي مشان البخار ممكننا نستخدمها كمان، ممكننا تتحرك يسار ويمين. نحن هون بنشوف انه حاطين الكاسة الستال ستيل معها مشان نحن اذا عبينا الحليب هون وردنا نضيف حليب، حليب فريش طبعا. هلا نقوم بتجربة طبعا. هلا نحن هون بالجرانتر مكاننا نعبي شوية بن. انا في هون عنا شوية بن، انا جهزت شوية بن. طبعا بإمكاننا نحن نختار نوع البن اللي نحن بدنا اياه. انا هون حطيت نوعين، تحميصة
غامقة وتحميصها كاشفة. طبعا انتم بتختاروا اللي بدكم اياه وتحطوه انتم هون. هلا بننظفون هدول شوي كبوا معنا. وهيك بعد ما نظفنا البنات اللي طبوا معنا، هيك غطينا المطحنة وراح هلا نجربها ان شاء الله. نسوي تجربة عليها ونشوف نشوف نحن عملية الطحن شلون بتكون، ونشوف شلون القهوة اللي بتعطينا اياها. طبعا نحن هلا بعد ما جهزنا الماكينة، وطبعا انا عبيتها مي، عبت مي لمستوى تقريبا 3/4. في عنا للماكس 2 لتر فاصلة 8. هلا حاليا صارت جاهزة. نجيب الهاندل، بنختار نحن الراس اللي بدنا اياه نركبه عليها. طبعا هلا هدول انا مثل ما قلت لكم هدول عبارة بيعطونا مثل سيبريسو مع قهوة امريكية صايرين، هيك الموديل تبعهم هدول. هي لفنجانين وهي لفنجان واحد، وهي نفس المبدأ، بس هي مشان السيبريسو. بتجي مشان السيبريسو بتجي بالخلف بس عندها ثقب واحد بالنسبة للماكينة. هي بتيجي طبعا هلا هي كوب واحد وهي كوبين. إذا نحن هلا حبينا مثلا نجرب نحن فرضا تجربة الكوب واحد. هي الكوب واحد نحن عنا. طريقة التركيب تبعيتها سهلة بسيطة، ضغطة بسيطة هيك ركبت معنا. طبعا نحن بس ما ركبناها بنحطها بهيك الطريقة، هيك بنحطها بنحطها نحن بهي الطريقة هيك، ونضغط ضغطة صغيرة لتحت. هلا هون حاليا طبعا البن بتنزله فريش مباشرة. طبعا هاي الشغلة حلوة كتير، بتفيدنا انه نحن هلا حاليا عم ناخد البن فريش وجاهز. طبعا في عنا هاي القطعة، هاي هون، هاي مشان نضغط البن شوي. هيك ضغطناه شوي صغيرة. الأفضل نشيل إذا في شوية بن على الزيق أو على الأطراف نشيله. مشان إيش؟ مشان نحافظ نحن على جودة الماكينة تبعيتنا، مشان الجلد الداخلية تبعت الماكينة ما تحترق. تتركب بطريقة بسيطة كتير. طبعا هلا بدها شوي إنه شوية عزم. هلا هيك ركبناها بهي الطريقة. نجيب كاسة نحن. هلا بإمكاننا نحن نساوي عليها نحن تجربة. هلا صارت جاهزة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بنلاحظ نحن إنه فعلا الضغط تبع الماكينة رائع جدا، مرتب كتير، وعطت طبقة مثل الكريمة بسبب الضغط. طبعا الضغط الصحيح اللي هي بتعطي. هلا نحن إذا حبينا نحن نزود شوي بإمكاننا نزود شوي، نحط 1 شوت كمان. خلصت هلا هيك حاليا. هلا انا فتكم بشغله مشان الجرانتر، مشان المطحنه في له هون عيارات كتير. فالعيار تبع السيبريسو هو على 14 تقريبا، على 14 او على 15 عيار السيبريسو. اذا نحن حطيناها على 10 او اقل، فنحن بامكاننا نحن نستخدم المطحنه مشان نطحن عليها بن ناعم كتير، بن مشان قهوه تركيه، ناخده من الماكينه نحن ونستخدمه مشان القهوه الغلي المعروفه او القهوه العربيه. فهي في العيارات، فحتى في لها عيار بإمكاننا نحطها 20 أو أكثر، مشان مثلا القهوة الأمريكية اللي هي بتجي اللزوجة تبعيتها مثل الشاي.
فهي فيها ميزات. الجرانتر تبعيتها فعلا رائعة كتير ومرتبة، وانا لاحظت انه زاد جودة. والتركيب تبعها يعني في له هيك سر خفيف، عبارة انه وقت نحطها بيكون ال في عنا هالنتوء هذا البلاستيكي هذا بيكون هون بالاول، فبس ما حطيناها بدها شوي ضغطة وبعدين دوران نحو اليمين بتركب الجرانتر او المطحنة. فهلا نحن القهوة عنا صارت جاهزة بهذا الشكل. صارت عندنا القهوة جاهزة السبريسو. هلا بإمكاننا نحن نسوي عليها شوية إضافات نحن إذا بنحب. مثلا نحن بإمكاننا بنضيف لها مبيض إذا بنحب، بإمكاننا نشربها هيك على وضعها العادي، أو بالإمكان إنه نضيف بدل المبيض الأفضل نضيف إنه مثل حليب نيدو أو حليب مجفف يعني كامل دسم وعسل أو سكر حسب الطلب. طبعا هي في حال انه نحن استعجلنا او شيء. بس في عنا كمان بالامكان نحن انه ناخذ الحليب فريش نحن ونحط حليب فريش نضربه بالبخار ونضيفه كمان لكوب القهوة اللي نحن سويناه اذا بنحب القهوة بحليب. الا اذا نحن ما بنحب القهوة بحليب فبامكانك تشرب انت سادة على وضعها. هلا نحن نسوي مثل التجربة اللي قلت لكم عليها انا، ممكن نحن نضيف لها حليب مثلا مكثف أو حليب بودرة. ممكن كمان نضيف العسل، طبعا حسب الطلب بيكون العسل. هلا صارت هيك سبريسو بالحليب مع النسكافيه، والهنا والشفا. الماكينة أنا لاحظت أنه فعلا هي ذو جودة عالية كتير، وهي الميزة الرائعة اللي فيها اللي بتميزها عن ماكينات الاسبريسو الثانية أنه بوجود المطحنة الرائعة اللي فيها، واللي هي مطحنة قوية وجيدة جدا، حاطينها ما حاطين مطحنة شو ما كان. فبتعطيك بن فريش بتاخده انت مباشر بعد ما انطحن وبتستخدمه وبتستهلكه رأسا. ففي فرق عن البن اللي هو بيكون موجود ومخزن من قبل. هذا بيعطيك النكهة المضبوطة، الرائعة يعني للقهوة. وطبعا بيفرق عن الماكينات اللي هي فيها البوتس انه بيفرق بالسعر. سعر البوتس دائما اغلى بكتير من البن العادي، فبيفرق معنا بالسعر بفرق منيح كتير، يعني بأضعاف مضاعفة بيفرق معنا. خبرونا رأيكم وشاركونا انتو بالمقترحات تبعينكم. اتمنى من الله تعالى تكون عجبتكم مراجعه ماكينه الاسبريسو اللي هي بتيجي مع مطحنه بن. الماكينه الرائعه واللي اثبتت جداره وبتعطينا فعلا قهوه لذيذه كتير وبتكون طازجه. الميزه الوحيده اللي هي بتميز هي الماكينه عن الماكينات اللي هن بيستخدموا الكبسولات انه هي تعطينا قهوه طازجه بتنطحن بالوقت الحالي الحقيقي هلا، وانت بتقدر تساويها هلا اسبريسو. فانت بتستفيد انه انت بتوفر عليك بسعر الكبسولات. هي بتطحن البن العادي فبتوفر عليك كتير بسعر البن اللي بتاخده، وبيكون كمان طازج والقهوة تبعتها لذيذة والضغط تبعها جدا ممتاز، طلع كتير مثل ما شفنا نحن بالفيديو. بتمنى منكم دعم القناة بلايك وشير وسبسكرايب عشان يصلكم دائما ما هو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.